تجيب لنا 10. ان شاء الله. مساء الخير، مرحبا بكم la page تاعنا شاكير 2.0. اليوم معنا صاحبنا خالد اللي هو شاف les vidéos تاعي، شاف la page تاعي فيسبوك، عيط لي في الليل، جا من تونس، قال لي راهي طوموبيل كانت ال tour minute 1 ما يفوتش. درنا لها diagnostic scanner، خرج synchronisation arbre à cames vilebrequin. Bon، اي défaut هذا حيبين لك حسبها انت على chaîne décalée. جربنا المرة الاولى، نحينا ال capteur تاع l'arbre à cames، حابين نثبتوا اذا هو ال problème ولا لا. بدلنا بواحد اخر، جربنا كيف كيف، بقيت في ال capteur تاع ال vilebrequin كي نحيناه، يعني ما كانش يعني من نخمو فيه اصلا انه صح نلقوا فيه الماء. كي تشوفوا لهنا، استنى ندير zoom، شوفوا الماء وين راه. ما الماء هو ال capteur بلاصتو تجي من تحت هنا، تحت الفيتو، تحت la pipe d'eau هذه، يعني تحت la pipe thermostat. كان تكتر هي من تحت وكان تكتر فوق l'affiche، وهو جاي كي من هكا، جاي كي من هكا، الماء يدخل ويدخل داخل، يدور ويدخل داخل، يدور ويدخل داخل، تعمرت بالماء. شو ولت تدير؟ ولت كي كانت تاكسيليري هنا في السكانير، كي ندخلوا لها، يا رب اجا بعديا من ندير ال contact باش يمشي. ركب فيش مليح ولا نحيناها خلاص وقيلا. المهم هنا او مازالت مكتوبه، مازال مكتوب هنا. شوف واش كانت تخرج synchronisation vilebrequin arbre à cames، variation signal régime moteur trop brutal. هذه تبين لك انه signal régime moteur trop brutal، معناتها كان défaut في ال capteur تاع vilebrequin. بعد واش درنا نحن؟ ثبتنا، حبينا ندخلوا données réelles. تدخل هنا، هنا واش كانت دير لنا données principales؟ هيا برك هزر بشوية، شوف connexion مخيبها. باهي، كنا كي نوض، شوف هنا synchronisation، درك يدير contact ينوض، درك يرجع تنوض bien. كان كي يكسيليري، كي تلحق الاكسيليري، كانت كي تلحق بال tour minute هذا 2000، درك يلحق 3000، كي تلحق 2000 هنا تقلب تولي non، تولي ما كانش synchronisation لهنا، وبالتالي درك هاي تنحتي ولتوي مريقله على الشعرة. Défaut ات هذه شوية تخدع، شوية vicieuse، mais شوية تخدم راسه، ولازم l'outil هنا يتبين لك. بلا outil هذه عمرك ما كنت راح تخرج عليها. ان شاء الله تكون لحقت الفكرة وتساعد الناس ساعات اللي تاعهم panne كيما هكا فاش يخم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.